السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. j'espère كنتو لاباس. أنا تو بالله حاب نقدم رد على أكل ما تتسماش مريم الدباغ، أما مش في الفيديو هذا، في الفيديو الجاي. bon، كما قلت لكم باش نقدم رد على مريم الدباغ اللي عملت رد هي على التعليق الدفاع اللي عملته على أهالي الجنوب وأهالي باشا. donc علقت قالت طفل صغير ما نجاوبش عليه معناتها. donc كما نبدا نحب نوضح لك، انا مش صغير، انا عمري 20 سنه. donc هذه الاولى، والثانيه انت قلت مره في التصريح اك جماعه اللي ياكلوا فيها المرقه والخبز، تجمع اللي فيها المرقه والخبز اشرف منك وخير منك واثقف منك 3500 مره. و donc تجي اهل الريف والله كان يجتمعوا معناتها الشعوب نتاع 24 ولايه الكل ويجوك يزدموا عليك راهم يقتلوك، مش كي تحاربهم بلي تحب راهم يقتلوك. ردي بالك على روحك.